طيب، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. في البارحة كنا قد وصلنا إلى طريقة التأليف في أصول الفقه، وتبين لنا من خلال هاتين الطريقتين أن هناك خلاف في القواعد الأصولية التي وضعها العلماء، وهذه القواعد طبعا هي متعلقة بدلالات الألفاظ وطرق الدلالة، لكن نحن قبل أن نأخذ كمية من القواعد التي تتعلق بدلالات أو طرق دلالات الألفاظ، نأخذ بعض القواعد التي الاختلاف فيها أدى إلى وقوع الاختلاف في الفروع الفقهية، وهذه القواعد تختص إما بالقرآن أو بالسنة النبوية، وكذلك بالنسبة للإجماع أو القياس. نعم، ثم بعد ذلك ننتقل إن شاء الله إلى القواعد المتعلقة بطرق دلالات الألفاظ. بالنسبة للقرآن الكريم كتاب الله عز وجل، حجية هذا المصدر لا خلاف فيه، لأن الكل. نعم يا ليس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم اختلاف. نعم، ليس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم اختلاف. في ماذا؟ في فروعية كما قلت أمس. نعم، لكن ما كانت هناك كل الفروعات حدثت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، بل هناك حدث خلاف في كثير من الفروع يعني فيما بعد طبعا، لكن عندما حتى ولو ظهر الخلاف فيما بعد عصر النبي صلى الله عليه وسلم، نفس الحكم لقضية معينة أو لحادثة معينة يعني يعطيها العلماء نفس الحكم الذي أعطاها النبي صلى الله عليه وسلم لهذه القضية. والذين يخالفون، لماذا يخالفون؟ إما لكون السنة ما بلغتهم، ما وصلت إليهم هذه السنة، أو أنهم يرون أن هناك دليل آخر يدل على خلاف ما يدل عليه الدليل الآخر. فمثل هذه الأمور طبعا هذه لا أحد ينكر هذه الأشياء. هو أحد النبي صلى الله عليه وسلم، أنا قلت لكم إذا حدث أي شيء الصحابة كانوا يراجعونه مباشرة. نعم، فالنبي عليه الصلاة والسلام هو نبي واحد وهو المبين عن الله عز وجل، فلذلك لم يكن هناك خلاف في أي شيء، بينما كان هناك أيضا اختلاف حتى في فهم النصوص. نعم، هذا الشيء معروف، لكن النبي صلى الله عليه وسلم أقر الفريقين على ما وصل إليه من الفهم، مثل ما حدث في غزوة بني قريظة، لما أرسلهم النبي عليه الصلاة والسلام وقال لهم لا يصلين أحد منكم العصر إلا في بني قريظة. فماذا كان من الصحابة؟ هل كلهم كانوا على طريقة واحدة في هذا؟ لا، بل فهم منهم البعض الإسراع. نعم، هذا الكلام كلام النبي عليه الصلاة والسلام فهم منه البعض الإسراع، فلذلك هم وقفوا وصلوا العصر عندما دخل الوقت، ثم بعد ذلك واصلوا المسير. وأما الآخرون فوقفوا عند ظاهر كلام النبي صلى الله عليه وسلم، وفهموا أن المقصود أن لا يصلوا إلا في بني قريظة، فهم بعدما دخل الوقت ولو تأخروا لكنهم بعدما وصلوا صلوا العصر.
فلما اطلع النبي صلى الله عليه وسلم على هاتين الطائفتين أقرهما على ما فهما. فهل حدث اختلاف ولا ما حدث اختلاف؟ نعم حدث. وهل نقول الاختلاف رحمة للحديث؟ لا، أما هذا الكلام طبعا يعني ليس على، يعني لو فتحنا الباب على مصراعيه على هذا الكلام هذا يحدث بلاء كثير. لكن لا شك أن هناك فعلا فيه توسع. طبعا الاختلاف يعني النصوص، حتى الله عز وجل كما أمس قلت لكم أن نصوص القرآن الآيات القرآنية منها ما هي قطعي الدلالة لا يختلف في دلالة أحد، ولكن من الآيات ما هو ظني الدلالة يفهم منه البعض شيء والبعض الآخر يفهم منه شيئا آخر، وهذا موجود. وهذا بالفعل يعني فيه يعني نوع من التوسع، وفعلا فيه رحمة من الله عز وجل بعباده. فنحن قلنا أو كنت أقول بالنسبة لحجية القرآن الكريم بأنه مصدر من مصادر الأحكام الشرعية، المصادر التي تؤخذ منها الأحكام. أول هذه المصادر هو القرآن لا خلاف في ذلك. وما هو الدليل على أن هذا القرآن مصدر؟ دليله أنه من الله عز وجل. طيب المسلم يسلم لهذه الدعوة، يقول نعم أنا أعترف بأن القرآن كلام الله. وأما غير المسلم كيف تثبت أنه كلام الله؟ كيف تثبت له أنه كلام الله؟ نعم الإعجاز والتحدي الذي هو من أخص صفات كلام الله عز وجل أنه معجز بنفسه. فهذا الإعجاز والتحدي الذي تحدى به أو تحدى القرآن الأقوام أو العرب، هذا نعم يبين لنا أنه من الله عز وجل، إذ لو كان من عند غير الله لقدر عليه الآخرون أيضا، لكن لم يقدر على مثله أحد، لم يستطيعوا أن يأتوا ولو بآية من مثل القرآن. فهذا دليل على أنه من الله، وإذا كان من الله فهو مصدر لا خلاف في ذلك. طيب كما ذكرت لكم بالنسبة للقرآن من حيث الثبوت آياته كلها قطعية. وتعريف القرآن ماذا يقول فيه العلماء في تعريف القرآن؟ عندما يعرفون القرآن ماذا يقولون؟ القرآن هو كلام الله المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، المعجز بنفسه، المتعبد بتلاوته، وأيضا المنقول إلينا بالتواتر أو نقلا متواترا. المهم العبارات العلماء في تعريف القرآن متقاربة، تختلف بعضها عن بعض، لكن كلها تنصب على هذه الأوصاف الظاهرة في القرآن، أنه كلام الله منزل على محمد صلى الله عليه وسلم، وكذلك هو معجز بنفسه، متعبد بتلاوته، ومنقول إلينا نقلا متواترا. فالقيد الأخير الذي قيل في تعريف القرآن إنه منقول بالتواتر، فهذا القيد نقف عنده، فإن هذا القيد هو الذي يأتينا لقضية، وهي قضية القراءات الشاذة. هل هي أيضا قرآن؟ وهل تصلح أن تكون حجة للأحكام؟ فهذا مما اختلف فيه الفقهاء، وهذا الاختلاف أدى إلى وقوع الاختلاف أيضا في بعض الفروع الفقهية.
أي الأحكام العملية. فبالنسبة للمنقول بالتواتر الكل متفقون على أنه قرآن ليس فيه خلاف، لكن المنقول بغير التواتر فهذا طبعا هذا الذي يسمى بالقراءة الشاذة. بالنسبة للأصوليين يعتبرون القراءة الشاذة ما نقل بغير طريق التواتر، بينما القراء نعم أهل القراءات عندهم القراءة الشاذة هي التي فاتها واحد من الأركان الثلاثة. ما هي الأركان الثلاثة للقراءة المعتبرة؟ هم يقولون أن تكون موافقة لأحد المصاحف العثمانية، هذا ركن. يقولون القراءة المعتبرة لا بد أن تتوفر فيها ثلاثة أركان. الركن الأول أن تكون موافقة لأحد المصاحف العثمانية، والركن الثاني يقولون أن تكون موافقة بوجه من الوجوه للغة العربية، بأي وجه لا بد أن يكون موافقا للغة العربية. نعم. وأيضا الركن الثالث يقولون ماذا؟ تواتر أو صحة السند. نعم. أي نعم، أن يكون سنده صحيحا، ليس التواتر. التواتر طبعا نعم، أن يكون سنده صحيحا. فهذه الأركان الثلاثة إذا اختل ركن من هذه الأركان الثلاثة يعتبرون القراءة شاذة هم. تمام. وأما عند الأصوليين فكل ما لم يكن متواترا لم ينقل بالتواتر فيعتبر هذا من القراءة الشاذة. ويمثلون لذلك ببعض القراءة التي قرأها بعض الصحابة، مثل قراءة أبي بن كعب وابن مسعود رضي الله عنهم جميعا، أنهم كانوا يقرؤون في صيام كفارة اليمين ماذا قال الله عز وجل؟ صيام 3 أيام متتابعات. نعم. لكن الآية من البداية ما هي في كفارة الأيمان؟ لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عملتم. نعم. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد ذلك فصيام 3 أيام متتابعات، بإضافة متتابعات. فبناء على هذه القراءة فالأصوليون كلهم متفقون على أن القراءة الشاذة لا تعتبر قرآنا ولا تصح القراءة بها في الصلاة. تمام؟ فإلى هنا متفقون، لكن هل يصح أن نحتج به؟ فهنا وقع الاختلاف. تمام؟ فهذا مما وقع فيه الاختلاف. فماذا يقولون؟ طيب، قبل أن نأتي إلى الفروع الفقهية، قبل ذلك نأتي إلى الذين يرون الاحتجاج بها والذين لا يرون الاحتجاج بها. بما يستدلون؟ الذين ينكرون الاحتجاج بالقراءة الشاذة هم يقولون أن النبي عليه الصلاة والسلام كان مكلفا بأن يبلغ ما ينزل عليه أو ما ينزل عليه إلى جماعة تقوم بهم الحجة القاطعة. نعم، فيما ينزل إليه من القرآن كان مكلفا بأن يبلغ، أن يلقي هذه الآيات التي أنزلت عليه على
جماعة كبيرة تقوم بهم الحجة القاطعة. وهؤلاء الجماعة الذين تقوم بهم الحجة القاطعة، نعم، لا يتصور عليهم أنهم سمعوا النبي صلى الله عليه وسلم بعد الآيات، سمعوا منه ثم لم ينقلوا لنا، هذا لا يمكن. فلذلك إذا انفرد واحد من الصحابة بقراءة نقول إما أن يكون هذا قرآنا نقله واحد فهذا يكون خطأ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان من القرآن كان مكلفا أن يبلغ لا إلى واحد بل إلى جماعة كبيرة تقوم بهم الحجة. إذا نقل واحد من الصحابة فمعنى ذلك أنه ليس بقرآن. لكن هل يكون هذا ورد بيانا وظنه الصحابي قرآنا فألحقه به؟ نعم، هذا يعني عندما نقل واحد من الصحابة بعد الشيء من القرآن فهذا خطأ أن يكون قرآنا، نحن لا نعتبره قرآنا، لأن القرآن لا بد أن ينقل بطريق جماعة تقوم بهم الحجة. فإذا كان واحد من الصحابة ينقل لنا هذا الشيء أنه قرآن فهذا خطأ، لا نعتبره قرآنا يقول. طيب، إذن ويبقى أن يكون هذا الشيء الذي نقله هذا الصحابي إما أن يكون يعني هو يكون متردد بين الشيئين يقولون، بعد أن ثبت أنه ليس بقرآن فهنا معنا أمران. هو الشيء الذي نقله هذا الصحابي يتردد بين شيئين، بين أن يكون بيانا بينه النبي صلى الله عليه وسلم آية ما بهذه الكلمة فظنه هذا الصحابي ماذا؟ قرآنا فنقله، فلا أقل أن يكون خبرا عن النبي صلى الله عليه وسلم. هذا أيضا يمكن، ويمكن أن يكون هذا الذي نقله هذا الصحابي مذهبا له خاص. فإذا تردد بين أن يكون سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم وبين أن يكون مذهبا له يقولون نحن لا نحتج به. فهذا ما يقول الذين ينكرون الاحتجاج بالقراءة الشاذة تماما، يقولون نحن لا نحتج به. وأما الآخرون الذين يرون الاحتجاج بالقراءة الشاذة فعندهم نفس هذا الكلام، يقولون الشيء الذي رواه لنا الصحابي نقله لنا إما أن يكون قرآنا، إن لم يكن قرآنا فلا أقل أن يكون خبرا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما رد ما نقله الصحابي باحتمال أن يكون هذا الصحابي نقله بالمعنى فهذا لا يتصور في حق الصحابة رضي الله عنهم يقولون. لماذا؟ لأن الصحابة كانوا بالنسبة للحديث نعم كانوا ينقلون بالمعنى، وأما القرآن لم يثبت عن أحد منهم أنه نقله بالمعنى، لا في قليل ولا في كثير. فلذلك ما نقله الصحابي لا بد إما أن يكون قرآنا، إن لم يكن قرآنا فلا أقل أن يكون خبرا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نقله هذا الصحابي بيانا لهذه الآية. فلذلك يقولون نحن نحتج بالقراءة الشاذة حتى ولو كان مذهبا للصحابي. فهذا أيضا طبعا فيه خلاف، ربما أنتم قرأتم هذا الشيء، هل مذهب الصحابي يكون حجة تثبت به الأحكام أو لا تثبت؟ فهذا طبعا فيه خلاف. فالبعض الذين يرون أن مذهب الصحابي إذا انتشر بين كثير من الصحابة ولم
يعارضه أو لم يخالفه أحد من الصحابة يعتبر إجماعا سكوتيا ويكون حجة. يقولون الإجماع السكوتي في عهد الصحابة فقط يقولون بأنه حجة، وأما بعد أسر الصحابة لا يقولون بأن الإجماع السكوتي حجة، لأن الصحابة عندهم يعني كلهم عدول، ولا يتصور أنهم يسكتون لأي غرض دنيوي، بينما من كان بعد الصحابة فسكوته لا ينسب إليه شيء. تمام؟ فلذلك هؤلاء يرون أن القراءة الشاذة أيضا يحتج بها. فما الذي ترتب على هذا الاختلاف من الآثار أو من الفروع الفقهية التي وقع فيها الخلاف؟ فمن ذلك وجوب التتابع في صيام كفارة اليمين. إذا حلف واحد على يمين ثم نكث حنث، فإذا أراد أن يكفر عن يمينه بالصيام، وهذا الشيء معروف بأن الشيء الأول الذي يبدأ به كما ورد في الآية من الترتيب إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد ذلك فصيام 3 أيام. إذن لو أراد أن يكفر واحد عن يمينه ويريد أن يصوم في الكفارة، هل يجوز له أن يصوم هذه الأيام الثلاث متفرقة أو لا بد أن يصوم 3 أيام متتابعات؟ فبناء على القراءة الشاذة التي وردت عن أبي بن كعب وكذلك في مصحف ابن مسعود 3 أيام متتابعات، فيرى بعض العلماء منهم الإمام أبو حنيفة وكذلك الإمام أحمد في ظاهر الرواية يرون أن التتابع شرط في كفارة اليمين. إذا واحد أراد أن يكفر عن يمينه بالصيام لا بد أن يصوم 3 أيام متتابعات، وإذا فرقها لم يصح، كفارته لا تكمل. يقول لا بد أن يصوم هذه الأيام ال3 متتابعات. وحجتهم في ذلك هو هذه القراءة بأن ابن مسعود وأبي بن كعب قرأ في هذه الآية فصيام 3 أيام متتابعات. وكذلك يؤيدون رأيهم بالقيام أو بقولهم بأن هذه كفارة. نعم. وفي الكفارة في غير الصيام أو في غير اليمين الله عز وجل اشترط التتابع، مثل كفارة الظهار. ماذا قال فيه الله عز وجل؟ فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. نعم. فاشترط التتابع في كفارة الظهار. فهم يقولون هنا جاء هذا الشيء مطلقا بدون قيد، وفي الآية الأخرى ورد نفس هذه الكفارة بقيد التتابع، فحمل المطلق على المقيد. وهذا أيضا نأخذ به إن شاء الله مستقلا، سوف نأخذ نعم متى يحمل المطلق على المقيد، متى يكون هذا الشيء، فهذا إن شاء الله نأخذه لحاله بإذن الله. لكن في هذا الموضع هم يستدلون لمذهبهم بأن هذه الآية نعم، ولو نحن قلنا بأن هذه القراءة الشاذة لا نحتج بها، لكن هي إيش؟ كذلك كفارة، جاء في معرض الكفارة، والكفارة في هذه الآية مطلقة وفي الآية الأخرى مقيدة،
فنحمل المطلق على المقيد. بينما يرى الشافعية وكذلك المالكية والإمام أحمد أيضا في رواية عنه أنه لا يشترط التتابع. وبناء على هذه القراءة الشاذة كذلك في موضع آخر ورد في قراءة أبي بالنسبة لقضاء رمضان الذي يفوته الصيام في شهر رمضان من أجل المرض أو من أجل السفر، وإذا أراد أن يقضي ما فاته من الصيام من صيام شهر رمضان، إذا أراد أن يقضيها كيف يقضي؟ هل يشترط فيه التتابع أو لا يشترط؟ ففي هذه القضية أيضا علماء الحنفية، لا عفوا ليس علماء الحنفية بل غيرهم البعض، يقولون بأن التتابع في قضاء رمضان أيضا شرط. والإمام الشافعي يقول أنا لا أشترط عليه التتابع، لكن أحبذ، أنا أرى أنه من الأحسن من المستحسن أن يقضي متتابعا حتى يحاكي القضاء للأداء. نعم، حتى يكون القضاء مثل الأداء. ففي شهر رمضان الذي يصوم بالتتابع، فكذلك القضاء عندما يقضي كذلك يكون متتابعا، هذا أحسن، هذا الذي يقول. البعض من العلماء يقولون بأن هذه القضية أو الصيام، القضاء في صيام شهر رمضان أيضا يكون بالتتابع، أخذا بالقراءة الشاذة التي وردت في قراءة أبي بن كعب فقط، فعدة من أيام أخر متتابعات. في هذا الموضع أيضا قرأ أبي بن كعب بكلمة إضافة كلمة متتابعات. لكن الحنفية كان المفروض عليهم أن يأخذوا بهذه القراءة الشاذة أيضا، وكان المفروض أن يقولوا بالتتابع في قضاء صيام رمضان، لكنهم لا يأخذون بهذا القيد في قضاء رمضان. والذي جعلهم لا يأخذون هو ماذا؟ يقولون بأن قراءة ابن مسعود يعني مصحفه يبلغ إلى درجة الشهرة، وأما قراءة أبي فهذه لا تبلغ إلى درجة الشهرة، فلذلك لا نأخذ بهذه القراءة في قضاء رمضان. بينما في صيام كفارة اليمين يقولون نحن نقول بالتتابع، لأن قراءة ابن مسعود بلغت إلى حد الشهرة. هو كما قلت لكم بالأمس هم يقسمون الحديث إلى 3 مراتب: المتواتر والمشهور ثم الآحاد. فيقولون نعم بالنسبة للمشهور نأخذ به في مثل هذه الأمور أيضا. فلذلك هم لا يقولون بالتتابع في قضاء صيام رمضان. وكذلك بالنسبة مسألة أخرى لكن ليس فيها خلاف بين العلماء، الشيء الذي اختلفوا فيه هو ما هو المأخذ لهذه المسألة، وهو إيش؟ قطع السارق، قطع يمين السارق. الله عز وجل ماذا قال؟ السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. نعم، فبالنسبة للعلماء كلهم متفقون على أن السارق إذا قبض عليه أول مرة وثبتت السرقة تقطع يده اليمنى، الكل متفقون. لكن الخلاف في ماذا؟ من أين أخذوا أن السارق أول مرة تقطع يده اليمنى؟ فهناك من العلماء يقولون نحن نأخذ هذا الحكم من القراءة الشاذة، وهي قراءة ابن مسعود رضي الله عنه، كان يقرأ ماذا؟ السارق والسارقة فاقطعوا أيمانهما، كان يقرأ بهذه القراءة.
فاقطعوا أيمانهما. بينما الآخر من العلماء والفقهاء يقولون نحن لا نحتج بهذه القراءة الشاذة، وإنما نأخذ بهذه القضية أو في هذه القضية بسنن النبي عليه الصلاة والسلام، أنه عندما كان يؤتى إليه بالسارق كان يقطع ماذا؟ كان يأمر بقطع اليمين. إذن هذا ثبت بفعل أو بتقرير النبي عليه الصلاة والسلام أنه كان يأمر بقطع اليمين، فهذا هو حجتنا يقولون في هذا. المهم، ففي هذه القضية أيضا لما قرأ ابن مسعود فاقطعوا أيمانهما ذهب إلى الأخذ بهذه القراءة بعض العلماء وقالوا نحن نثبت قطع اليمين بقراءة ابن مسعود. المهم، ليس هناك خلاف في قطع يمين السارق الذي يقبض عليه لأول مرة. فهذا ما يتعلق بالقراءة الشاذة. نعم، فبناء على الاحتجاج بها أو عدم الاستدلال والاحتجاج بها هناك بعض الفروع الفقهية وقع فيها الخلاف بناء على الاختلاف في هذه القاعدة أو في هذه المسألة، هل نحتج بالقراءة الشاذة أو لا نحتج بها؟ طيب، ثم ننتقل بعد ذلك إلى قضية أخرى شهيرة، وهي ما تتعلق بالمحكم والمتشابه في آيات القرآن الكريم. نحن نرى في القرآن أن الله عز وجل وصف القرآن كله بأنه محكم. أين جاء هذا؟ في بداية سورة هود: ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. هكذا؟ طيب، فهنا الله عز وجل وصف القرآن كله بأنه محكم، كتاب أحكمت آياته. فهذا المعنى يعني هو باعتبار العموم أن القرآن كله محكم، أي أنه أتقن تمام الإتقان في الفصاحة والبلاغة وفي بيان الأحكام وفي كل هذه الأمور. الكتاب كتاب الله عز وجل متقن محكم تماما. وكذلك ورد وصف القرآن بأنه كله متشابه. أين ورد هذا؟ الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. نعم، إذن كتابا متشابها. ما معنى؟ ما الذي يقصد بالتشابه هنا في آيات القرآن الكريم؟ أي أن هذه الآيات كلها متشابهة بعضها بعضا في التسبيح وفي بيان الأحكام. نعم، يصدق بعضه بعضا، يوافق بعضه بعضا، لا اختلاف فيها. فهذا المعنى طبعا الكل يعترفون بهذا. لكن ورد أيضا في القرآن ما يدل على أن بعض القرآن محكم وبعضه الآخر متشابه، وهو الذي جاء في سورة آل عمران: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. فهنا ما المراد بالمحكم والمتشابه؟ طبعا فيه عدة آراء للعلماء. من العلماء من يقولون بأن المحكم ما اتضح معناه، والمتشابه ما لم يتضح معناه لوجود اشتراك أو إجمال. المشترك اللفظي إذا ورد لا يكون معناه متضحا واضحا. طيب، فهذا البعض يقولون بأن المعنى المحكم في هذه الآية المحكم ما اتضح معناه، والمتشابه ما لم يتضح معناه لوجود اشتراك أو إجمال.
نعم هناك كثير من الآيات مجملة ورد بيانها في السنة، مثل أقيموا الصلاة. هذه الآية عندما أمرنا الله عز وجل بإقامة الصلاة، هل بهذه الآية فقط يستطيع أحد أن يمتثل أمر الله عز وجل؟ كيف يصلي؟ كيف يقيم الصلاة؟ ما دام جاءت السنة ثم بينت كيف تصلي وكيف تؤدي هذه الفريضة، فهنا سهل عليك أن تمتثل بهذه الآية. فإذا يقولون المتشابه ما لم يتضح معناه لوجود اشتراك أو إجمال في الآية. وأيضا البعض يقولون المحكم ما لا يحتمل غير وجه واحد، أي ما لا يحتمل من المعاني إلا وجها واحدا، فهذا محكم. وفي مقابله المتشابه ما يحتمل عدة أوجه. والبعض يقولون بأن المحكم ما يعمل به، أي ما يمكن أن يعمل به، والمتشابه ما يؤمن به فقط. الله عز وجل أنزل هذه الآيات للإيمان بها اختبارا فقط، وهي لا تتضح. طيب، لما وصف الله عز وجل القرآن في هذه الآية بأن بعضه محكم وبعضه متشابه، تذرع أهل البدع أو أهل المقالات الفاسدة إلى دعوى أن في القرآن ما لا يفهم معناه، وهو الذي يسمى بالمتشابه، واتخذوا منه ذريعة إلى إنكار الآيات التي وردت في صفات الله عز وجل وأسمائه. إذن كان منهم هذه الدعوة بأن في القرآن ما لا يفهمه أحد، لا الرسول ولا جبريل ولا أي واحد. هل في القرآن ما لا يفهمه أحد؟ أبدا، لا يمكن أن يكون في القرآن ما لا يفهمه أحد، بل جميع ما في القرآن مفهوم بالتدبر والتأمل فيه، لا يخفى. قد يخفى على بعض معاني الكلمات، لكن ليس معنى ذلك أنه لا يفهمه غيره أيضا. بعض المفسرين المفسرون عندما يفسرون، هل يفسرون بعض القرآن ثم يتركون البعض؟ لا، عندما نرى المفسرين ما شاء الله على طول الفهرس، كم من المفسرين لما فسروا القرآن فسروا كل كلام الله عز وجل. إذا وقف واحد منهم عن تفسير بعض الآية ليس لأنه لا يفهمه أحد، بل لأجل أنه هو لم يفهم هذه الآية. يكون قد توقف بعض المفسرين، لكن غيره يكون قد فسر هذه الآية أيضا. إذن هذا دليل على أن المفسرين فسروا كلام الله من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من الأئمة الكبار من المفسرين إلى يومنا هذا. الواحد عندما يتصدى لتفسير القرآن يفسر كل آياته، لا يقف عند آية بأن هذا غير مفهوم، لا. ثم كذلك الله عز وجل لماذا أنزل القرآن؟ ما المقصود من القرآن، من إنزال القرآن؟ بين ماذا؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. إذا كان في القرآن شيء غير مفهوم لا يفهمه أحد، هل يصح أن يدعو الله عز وجل عباده للتدبر؟ هذا لا يمكن. إذا كان الله عز وجل قد دعا عباده للتدبر في كلامه، معنى ذلك أن كل كلامه مفهوم. إذا أعطى العبد التدبر حقه فعلا،
وكذلك طريقة التدبر كيف تكون إذا هو فعلا أعطى التدبر والتأمل حقه، وكذلك أيضا سلك في نفس طريقة التدبر الصحيحة، لا بد أن يتضح معنى الآية عنده. وأما إذا لم يتأمل كما ينبغي أن يتأمل في الآية، أو سلك طريقا غير الطريقة المعروفة للتدبر، فهنا قد يشكل عليه بعض الشيء. تمام؟ وكذلك أيضا نحن إذا نسبنا إلى الله عز وجل بأن كلامه فيه ما لا يفهم معناه، معنى ذلك هذا يكون أن نسبنا إلى الله عز وجل العبث، لأن المتكلم عندما يتكلم يخاطب أحدا بكلامه، ماذا يعني بكلامه؟ هو يطلب من المخاطب أن يفهم كلامه، كما طلب موسى عليه السلام من الله عز وجل: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالمخاطب المتكلم عندما يتكلم إنما يقصد بكلامه أن يفهمه السامع المخاطب. وإذا لم يكن مقصوده هذا، معنى ذلك أنه فعل عبثا. فهل نثبت لله عز وجل العبث وهو منزه عن العبث وعن الباطل؟ فلذلك ليس في القرآن شيء غير مفهوم. لكن أهل البدع الذين ينكرون صفات الله عز وجل أو يعدلونها أو يؤولونها، نعم، يذهبون إلى أن في القرآن ما لا يفهمه أحد. فنحن نقول لا، ليس في القرآن شيء غير مفهوم، حتى المتشابه كذلك معناه مفهوم. نعم، ليس من المتشابه شيء ما لا يفهم، كل شيء مفهوم. نعم، الذي نقول خاصة في هذه الآية عندما نقرأ والراسخون في العلم، لا قبل هذا وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. فهنا العلماء يقولون أين نقف؟ نقف عند لفظ الجلالة نقول وما يعلم تأويله إلا الله، ثم بعد ذلك نقطع، وبعد ذلك نبدأ ونستأنف القراءة ونقول والراسخون في العلم يقولون، أو يجوز لنا أن نواصل القراءة ونقول فنقرأ وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. فهنا يقولون التأويل له معنيان: المعنى الأول بمعنى التفسير، المعنى الواضح. فإذا نحن أردنا بالتأويل معنى التفسير ومعناه الظاهر، فهنا يجوز لنا أن نواصل القراءة في هذه الآية ونقول وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. ولكن هناك معنى آخر للتأويل، وهو ماذا؟ ما يؤول إليه الشيء في الحقيقة. أنا في كنه الشيء، الكنه الحقيقة، عندما نأتي إلى هذا فهنا يقولون نقف عند لفظ الجلالة وما يعلم تأويله، أي الحقيقة التي يؤول إليها هذا، فهذا لا يعلمه إلا الله. فبالنسبة لصفات آيات الصفات كذلك نحن نقول إنها من حيث المعنى والمعنى الظاهر هي كلها محكمة، معناها واضح، لا يخفى على أحد شيء من هذه الآيات. تمام؟ فلذلك نقول نعم، كل العلماء السلف كلهم كانوا يعرفون هذا الشيء، وكذلك نواصل ونقول وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون. لكن من حيث الحقيقة والكيفية، كيفية اتصاف الله تعالى بهذه الصفات التي أثبتها لنفسه، من حيث الكيفية نقول هذه الحقيقة لا يعلمها إلا الله عز وجل. فإذا هناك فرق عندما نقول التأويل في أي معنى أنت تقصد. إذا كنت تقصد
معنى تأويل الكيفية والحقيقة، فهنا نقول نعم هذه الكيفية والحقيقة لا يعلمها إلا الله، ولكن المعنى اليد كلهم يعرفون أنه معناه معروف. فالله عز وجل لما قال لإبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي، نحن نقول اليد هي اليد المعروف، نثبتها لله عز وجل كما أثبتها لنفسه، ولا نقول بأن المراد باليد القدرة، لا نؤول، لأن المعنى هذه معروفة. وأما كيفية يد الله عز وجل فهذه لا يعلمها إلا الله سبحانه. نحن نقول نعم نثبت لله عز وجل اليد كما يليق بجلاله، ومعنى اليد معروف. تمام يا إخوان؟ أنتم معي؟ مفهوم الكلام؟ طيب. وكذلك أيضا هناك بعض الأمور التي تتعلق بوجود المجاز في القرآن فيه خلاف أيضا، لكن لا يترتب عليها أحكام أو الاختلاف في الأحكام العملية، فلذلك نحن لا نأخذها ونتركها إن شاء الله. فبعد هذا ننتقل إلى السنة النبوية. هناك قواعد تتعلق بالسنة النبوية عليه الصلاة والسلام. من الأمور التي وقع فيها الخلاف بناء على بعض القواعد المتعلقة بالسنة النبوية الاحتجاج بالأحاديث المرسلة. الحديث المرسل في اصطلاح المحدثين هو ماذا؟ الحديث المرسل ما رواه التابعي عن النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة، هذا ما يسميه المحدثون بالمرسل. بينما الأصوليون عندهم دائرة المرسل متوسعة شوي، واسعة. هم يقولون ماذا؟ أن يروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يلقه، سواء كان تابعيا أو من بعده من تابعي التابعين أو حتى ومن بعده كذلك، عندما يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم بقوله قال رسول الله كذا، فهذا كله يعتبر عندهم مرسل. لكن عندما نأتي إلى قضية الاحتجاج بالمرسل، فالإمام الشوكاني رحمه الله يقول بأن الاختلاف هو على اصطلاح المحدثين، يعني الحديث الذي رواه أحد التابعين عن النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة بحذف أو بإسقاط الصحابي الذي رواه له، عندما يروي التابعي عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثا، فهذا الحديث هو الذي وقع فيه الاختلاف. إذا كان هذا وقع فيه الاختلاف، فمن بعد التابعي عندما يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم فماذا تظنون؟ يقع فيه الخلاف ولا ما يقع؟ يقع من باب أولى. نعم، ما دام التابعي يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث وقع فيه الخلاف، فمن بعده إذا روى عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثا من باب أولى أن يكون مختلفا في الاحتجاج به. فالاحتجاج بالمراسيل، فهنا العلماء اختلفوا في الاحتجاج بالمراسيل، وبناء على اختلافهم هناك فروع فقهية، مسائل كذلك اختلفوا فيها، اختلفت وجهات نظرهم في الحكم أو في بيان الحكم لهذه المسائل.
فالإمام الشافعي رحمه الله في رسالته قد بين أن المرسل ليس بحجة، إلا أن يذكر بعض الأمور متى يكون المرسل حجة. فأنتم ربما عرفتم هذه الأمور. ما هي الأمور التي يرى الإمام الشافعي أنه يكون حجة فيه المرسل؟ نعم، أن يكون المرسل من كبار التابعين ولا يرسل إلى أن يقال. نعم، وهذا أهم شيء. نعم، حتى ولو لم يكن من كبار التابعين، إذا عرف عن المرسل أنه لا يرسل عمن فيهم علة قادحة، تمام، هذا واحد. وكذلك أيضا يعتبر الإمام الشافعي المرسل حجة إذا أسنده غيره من التابعين. نعم، هذا الحديث له طريقان: طريق روي بطريق المرسل، وهناك أيضا طريق آخر أسنده غيره فيكون حجة. وكذلك أيضا يرى أن المرسل يكون حجة إذا أرسله غيره أيضا. نعم، حتى ولو كان له طريقان كلاهما مرسل، لكن أرسله غيره عن غير الشيوخ التي في الطريقة الأولى. إذن هناك بعض الأمور يرى فيها الإمام الشافعي أيضا أن المرسل حجة، لكن إذا لم يكن واحد من هذه الأمور فالمرسل عنده ليس بحجة. وهذا كله فصله الإمام الشافعي في الرسالة. وكذلك من الذين يقولون بأن المرسل ليس بحجة الإمام مسلم رحمه الله، يبين في مقدمته فيقول: المرسل في أصل قولنا وقول أهل العلم، نعم، لا تقوم به الحجة أو ليس بحجة، يقول هكذا الإمام مسلم أيضا. فإذا المرسل، نعم، يقولون بأن هذه الأحاديث المرسلة لا تكون حجة، بينما ذهب علماء الحنفية وكذلك أيضا الإمام مالك إلى الاحتجاج بالمراسيل. بل هناك من الحنفية من يقول إن المرسل أقوى من المسند. بدليل ماذا؟ يقول بأن هذا الراوي الذي أسقط الواسطة بينه وبين من فوقه لم يسقط إلا من أجل، نعم، يقينه بأن هذا الذي أسقطه حجة يحتج به. إذ لو كان هذا الساقط غير حجة وغير ثبت لم يستجز إسقاط هذا الراوي من أجل الدين، لأن هذا إذا أسقط من ليس بحجة من خلال السند معنى ذلك أنه يذهب أو يعني يفتح باب إلى الكذب وكذلك إلى التدليس على الناس. فلذلك هم يقولون بأن المرسل يكون حجة وأقوى عندنا من المسند، باعتبار أن المرسل إنما أسقط من أسقطه من أجل أنه ممن تقوم به الحجة. المهم هذه قضية الاحتجاج بالأحاديث المرسلة، فمن العلماء من أنكر الاحتجاج بها، ومن العلماء من أخذوا بالأحاديث المرسلة في إثبات الأحكام. فما هي الفروع الفقهية التي تترتب أو ترتب الخلاف فيها بناء على الاختلاف في هذه القاعدة؟ فمن المسائل المعروفة ماذا يا إخوان؟ انتقاض الوضوء بالقحقهة في الصلاة.
العلماء كلهم متفقون على من تقهقه في الصلاة بطلت صلاته، لكن هل يبطل وضوءه أيضا أو هل ينتقض وضوءه؟ ففي هذا خلاف بين العلماء. فالجمهور من العلماء المالكية والشافعية والحنابلة كلهم يقولون بأن القهقهة ليست ناقضة للوضوء وإن أبطلت الصلاة، مع أن المالكية ممن يستدلون بالمرسل، نأتي إليهم إذن في بعض القضايا، هم أيضا استدلوا بالمراسيل، لكن في هذا القضية أو في هذه المسألة هم لا يأخذون بالمرسل الذي ورد في ذلك لضعفه الشديد جدا. فجمهور العلماء من المالكية والشافعية والحنابلة كلهم يقولون ماذا؟ بأن القهقهة تبطل الصلاة ولكن لا تنقض الوضوء. وكذلك يرون أن يستدلون بكذلك ماذا؟ بالمعقول أو بالأصول، يقولون الشيء الذي لا يكون ناقضا للوضوء خارج الصلاة كيف يكون ناقضا للوضوء داخلها؟ نعم، هذا شيء كلهم، حتى الحنفية يقولون الواحد المتوضئ الذي توضأ سابقا إذا تقهقه في غير الصلاة هل تنتقض أو هل ينتقض وضوءه؟ يقولون لا. إذن كيف أنتم تقولون؟ أنتم الذين رددتم أخبارا صحيحة كثيرة بناء على ماذا؟ بناء على أن هذه الأخبار مخالفة للأصول، فكيف أنتم تخالفون هذا الأصل بخبر ضعيف جدا؟ الأصل أن الشيء الذي لا ينقض الوضوء خارج الصلاة لا يكون ناقضا أيضا داخل الصلاة، لكن هم يستدلون بما ورد في ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر من تقهقه في الصلاة أن يعيد الوضوء والصلاة، لكن هذا المرسل ضعيف جدا جدا، لكن مع ذلك يستدلون بهذا المرسل على انتقاض الوضوء. والإمام الزيلعي رحمه الله في مثل أو في عند هذه القضية نقل مناظرة جرت بين الإمام الشافعي والحسن بن زياد الحنفي، أن الإمام الشافعي سأل الحسن ماذا تقول من رمى أحدا في الصلاة بالإيش؟ يعني رماه افترى عليه، نعم، مثل رمي المحسنات والذين يرمون المحسنات مثل ما قال الله عز وجل. فالحسن بن زياد يقول نعم، إذا كان واحد عمل بهذا قام بهذا العمل فصلاته باطلة. فمباشرة يسأله الإمام الشافعي فما حكم وضوئه؟ فيقول الحسن وضوءه باق على حاله. ثم بعد ذلك يسأله طيب من تقهقه في الصلاة؟ فيقول صلاته باطلة ووضوءه منتقض. فيقول له الإمام الشافعي أنت تجعل القهقهة أو الضحك أسوأ حالا من الرمي؟ فسكت. طبعا الحسن بن زياد ما قال له شيء، ما رد عليه شيء. تمام. إذن فهذه القضية اختلف فيها العلماء. الحنفية فقط ذهبوا إلى انتقاض الوضوء بالقهقهة من أجل المرسل الوارد في هذه القضية، لأنهم يحتجون بالمراسيل، نعم، ولا يبالون مهما كان ضعفه. وأما غيرهم من العلماء ما احتجوا بهذا المرسل في هذه القضية، فلذلك يقولون نعم صلاته باطلة، وأما وضوءه
فباق على حاله. فهذه قضية. وكذلك هناك من المسائل التي اختلف فيها الفقهاء بناء على اختلافهم في الاحتجاج بالمرسل قضاء صوم من أفسد صومه التطوع. الواحد إذا كان صائما متطوعا ثم بدا له أو طرأ عليه ما أفسد به صومه، أفطر، ترك الصوم، هل يقضي مكانا يومه أو لا يقضي أو لا يجب عليه القضاء؟ فهذه المسألة أيضا اختلف فيها العلماء بناء على ما ورد في هذه القضية من الأحاديث المرسلة. روت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها هي وحفصة كانتا صائمتين متطوعتين، فتقول: جاءنا طعام من أي جهة فأفطرنا عليه. نعم، لما لم يكن شيء موجود صامتا، فلما جاءهم من أي جهة الطعام أفطرتا على هذا الطعام، تركتا الصيام. ثم تقول عائشة: فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم بادرت حفصة وسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، كنا صائمتين فلما جاء الطعام أفطرنا. فماذا قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لهما: اقضيا يوما مكانه. فبناء على هذه أو هذا الحديث المرسل، الحديث يقولون إنه مرسل، وبناء عليه يقول الإمام أبو حنيفة والإمام مالك ومن تبعهما أن قضاء الصوم أو صوم التطوع واجب إذا تركه لعذر، حتى ولو تركه لعذر لا بد أن يقضي يوما مكانه، لأنهم يقولون أن الشروع في التطوع نعم يحوله ماذا؟ يجعله واجبا. الشروع في التطوع في النفل يجعله واجبا. وهذا ما استدل به الإمام مالك أيضا من الحديث الذي أنا أقول الحديث المعروف. جاء واحد من الصحابة قد يكون هو ثعلب الخشني رضي الله عنه الذي سأل النبي صلى الله عليه وسلم ماذا عليه، فبين له النبي عليه الصلاة والسلام 5 صلوات في اليوم والليلة. نعم، هل علي غيرهن؟ قال: لا إلا أن تطوع. تمام. بهذا الحديث استدل الإمام مالك رحمه الله على أن الشروع في التطوع يجعله واجبا، بينما الجمهور يرون أن النبي عليه الصلاة والسلام بين له بأن ما عدا الصلوات ال5 غير واجبة عليه إلا أن تطوع، فهذا الاستثناء يقولون بأنه منقطع، أي لكن إذا أردت أن تتطوع فلك ذلك. هذا استدلال الجمهور. وأما الإمام مالك فيقول ماذا؟ لا، الاستثناء هنا متصل، إلا أن تطوع، أي أن التطوع واجب، لكن لا أحد يقول تطوع وواجب كلاهما متناقضان، فلذلك هو اضطر إلى تأويل أن الشروع في التطوع واجب، أي إلا إذا شرعت في التطوع فهذا أيضا ينقلب واجبا. فهذه القضية. نعم، من أفسد صيام التطوع هل يجب عليه القضاء أو لا يجب؟ فهنا نعم العلماء الحنفية والمالكية يرون أن القضاء عليه واجب،
بينما الشافعية والحنابلة لا يرون وجوب القضاء، وإن كان الشافعي يقول نعم لو قضى أحسن، لكن لا أوجب، هكذا يقول لا أوجب، لا أجعله واجبا عليه. فبالنسبة لهذا الحديث على نعم أن نسلم بأنها على تسليم صحة هذا الحديث، يقول الإمام الشافعي نعم اقضيا يوما مكانه إن شئتما. نعم نحمل على هذا. لماذا؟ نحن عندنا دليل آخر الذي يفيدنا بأن التطوع إذا أفسده أحد من العبادات سواء كان الصلاة أو الصوم لا يجب عليه القضاء. وما هو الدليل؟ يقولون أم هاني في فتح مكة نعم شرب النبي صلى الله عليه وسلم شربة ثم ناولها، وكانت هي صائمة في ذاك الوقت، تقول لولا أني أفضل سؤرك ما تركت الصوم، لكنها نعم تركت. ففي هذه الحالة سألها النبي صلى الله عليه وسلم واستفسر فقال هل كان هذا قضاء رمضان؟ لأن النساء أنتم تعرفون نعم يتركن الصيام في أيام الدورة الشهرية في أيام الحيض ثم يقضين بعد ذلك، فلذلك سألها النبي صلى الله عليه وسلم هل كان هذا قضاء من رمضان؟ إذا كان قضاء من رمضان لابد أن تقضيه، ولكنها قالت لا بس هذا صوم تطوع، فقال لها إن شئت قضيت وإن شئت لم تقضي. فهذا دليل على أن القضاء عن الصيام التطوع إذا تركه أحد من أجل العذر أو حتى بغير عذر كذلك لا يجب عليه القضاء. طيب، وهناك دليل آخر أوضح منه على أن صيام التطوع إذا تركه أحد لا يجب عليه القضاء، حديث أبي جحيفة في المؤاخاة، يقول آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان الفارسي وأبي الدرداء. نعم هذه القضية أنتم تعرفون بأن النبي صلى الله عليه وسلم لما هاجر من مكة إلى المدينة ورأى المهاجرين طبعا ما عندهم شيء، لذلك جعل يعني قام بالمؤاخاة بين الصحابة والأنصار، فسلمان الفارسي جعله أخا لأبي الدرداء رضي الله عنه. فمرة من المرات زار سلمان أخاه أبا الدرداء فرأى أم الدرداء على حال متبذلة، على هيئة رثة، أنا ما عليها ثياب جميلة أو لا تتجمل مثل هذه الحالة، فسأل ما بالك؟ فقالت أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا، نعم هو دائما في العبادات إما الصوم وإما القيام وقراءة القرآن وهكذا، لا يلتفت لا إلى زوجته ولا إلى الطعام ولا إلى أي شيء، هكذا يعني حاله. فقرر سلمان أنه إذا جاء نعم يبين له ما هو الصواب وما هو الحق. فجاء أبو الدرداء وأمر امرأته بصنع الطعام لأخيه سلمان، فلما جهزت الطعام نادى أبو الدرداء سلمان وقال له كل أنت وأما أنا فصائم، فقال له سلمان لا ما آكل حتى تأكل معي. أصر عليه سلمان فأفطر أبو الدرداء وأكل معه، فأكل كذلك سلمان. ثم لما دخل الليل بدأ أبو الدرداء من أول الليل أراد أن يقوم، فجذبه سلمان قال نم، ثم بعد قليل قام مرة أخرى جذبه، ثم كذلك قال نم نقوم إن شاء الله، حتى إذا بقي ثلث الليل الأخير قام وكذلك نعم صلى ما تيسر لهما. وبعد الصبح نعم لما أصبح
جاء أبو الدرداء يشتكي. لا، قبل هذا يعني حتى سلمان قال لأبي الدرداء: إن لربك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، أعط كل ذي حق حقه. نصحه بهذه الكلمات. فلما أصبح جاء أبو الدرداء يشتكي سلمان إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأن هذا نعم يعني جعلني أترك الصوم وجعلني أنام بدون قيام وكذا، كل هذه الأمور. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: صدق سلمان فيما قال، إن لربك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فبهذا الحديث استدل الجمهور على أن قضاء التطوع ليس بواجب. وما هو الاستدلال؟ وجه الاستدلال بهذا الحديث؟ كيف تستدلون يا إخوان بهذا الحديث؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمره بالقضاء. النبي صلى الله عليه وسلم نعم، لم يأمره بالقضاء. لو كان القضاء واجبا لأمره النبي صلى الله عليه وسلم في ذاك الوقت، لأن تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز. القاعدة تقول هكذا. إذا معنى ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم ما دام لم يأمر أبا الدرداء بالقضاء فمعنى ذلك أنه ليس بواجب. إذ لو كان واجبا لما ترك النبي صلى الله عليه وسلم بيان هذا الأمر، لأن البيان لا يجوز أو لا يجوز تأخيره عن وقت الحاجة. مفهوم يا إخوان؟ طيب، ونحن عندنا مثال آخر اختلف فيه العلماء بناء على الاختلاف في الاحتجاج بالمرسل. هناك قضية: الواحد عندما يبيع شيء على آخر وكذلك إلى أجل، يعني على الدين، لا يقول له أعطي الفلوس الآن، بل يعطيه الشيء السلعة ويقول له تدفع الثمن فيما بعد، فهذا يسمى البيع إلى أجل. ففي مثل هذه الحالة إذا باع شخص على آخر سلعته إلى أجل، ثم هذا المشتري منه قد أفلس، نعم أصبح مفلسا، وهذا المفلس رجل مسكين قد استدان أيضا من أناس آخرين، هذا البائع كذلك باعه سلعته إلى أجل، وهذا أيضا دين، وهناك أيضا غرماء آخرون ينتظرون قضاء الديون كذلك. ففي مثل هذه الحالة جاء حديث يصرح فيه النبي صلى الله عليه وسلم بأن البائع إذا باع أو إذا وجد متاعه عند رجل قد أفلس فهو أحق به. الأصول ماذا تقول؟ بأن إذا كان هناك جماعة من الغرماء والرجل إذا كان مفلسا، إذا صار مفلسا، طبعا يقسم عليهم ديونهم حسب إيش؟ السهم، يعني لا يعطى كل واحد ما أعطاه من الدين، وإنما حسب دينه يقسم عليه حسب سهم. لكن بالنسبة للبائع الذي باع سلعته على هذا المشتري الذي قد أفلس، ثم وجد هذا البائع متاعه وسلعته كما هي لم يتغير شيء، فهنا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن هذا البائع هو أحق بسلعته وبمتاعه. وهناك شرط آخر أيضا ورد في الحديث: ألا يكون البائع أخذ قسطا من الثمن،
يعني الشرطان إذا توفر الشرطان فالبائع أحق بمتاعه. الشرط الأول ألا يكون هذا المتاع تغير بأي صورة، سواء بالنقص أو بالزيادة، المهم وجد متاعه كما هو بدون تغير. والشرط الثاني ألا يكون قد قبض شيئا أو قسطا من الثمن، من ثمن السلعة، لأن هناك بعض الأشياء تباع بالأقساط. إذا توفر هذان الشرطان النبي عليه الصلاة والسلام بين بأن هذا البائع أحق بسلعته. لكن ورد حديث مرسل ذكره الإمام مالك رحمه الله مرسلا، وهو حديث عن ابن شهاب الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل باع متاعا فأفلس الذي ابتاعه منه ولم يقبض الذي باعه من ثمنه شيئا فوجده بعينه فهو أحق به، وإن مات الذي ابتاعه فصاحب المتاع فيه أسوة الغرماء. يعني هنا فرق بين الإفلاس وبين الموت. المشتري إذا أفلس نعم إلى هذا الحد مثل الأحاديث الصحيحة بين هذا كذلك، نعم أن البائع هو أحق بسلعته. لكن فيما إذا مات المشتري الذي أخذ الشيء دينا ولم يقض من ثمنه شيئا وكان هذا الشيء موجودا بعينه لم يتغير، فهنا فرق وقال: وإذا مات الذي ابتاعه منه فإن صاحب المتاع أسوة الغرماء، أي لا يجوز له أن يأخذ متاعه كما وجده، بل هو أيضا يقف في صف الغرماء ويأخذ ما يأتيه من السهم. فهذا الحديث المرسل طبعا أنتم تعرفون هذا عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام. لكن الإمام مالك رحمه الله استدل بهذا الحديث في الحالتين. نعم، يقول: إذا كان أفلس المشتري البائع إذا وجد متاعه كما هو ولم يكن قد أخذ من ثمن المتاع شيئا يأخذ، لكن إذا مات المشتري لا يأخذ هو، بل يكون في صف الغرماء، يقف مع الغرماء. وما هو دليله؟ يقول: هذا هو دليلي. الإمام مالك يقول: لكن الحديث هذا مرسل. بينما العلماء الآخرون الشافعية والحنابلة، ولا نأخذ هنا الحنفية لأن الحنفية لهم شأن آخر تجاه هذا الحديث، سوف نأخذه بعد قليل إن شاء الله. لكن العلماء الشافعية والحنابلة كلهم يقولون: نحن عندنا حديث مسند آخر صحيح الذي يقول بأنه لا فرق بين الإفلاس وبين الموت. في كلتا الحالتين سواء أفلس المشتري أو مات المشتري، إذا وجد البائع متاعه كما هو ولم يأخذ من ثمنه شيئا فإن صاحب المتاع أحق بمتاعه، يأخذ هو متاعه. وأما الغرماء الآخرون فينتظرون ما يصلهم من الحق. تمام يا إخوان؟ نعم. فالحديث الذي رواه الآخرون هو ماذا؟ حديث أبي هريرة: أيما رجل مات أو أفلس فصاحب المتاع أحق بمتاعه إذا وجده بعينه. فهذا الحديث الذي هو صحيح يقول ماذا؟ أيما رجل مات أو أفلس فصاحب المتاع أحق بمتاعه إذا وجده بعينه.
فالعلماء الشافعية والحنابلة يستدلون بهذا الحديث ولا يفرقون بين الحالتين، حالة الإفلاس وحالة الموت. في كلتا الحالتين يقولون بأن صاحب المتاع هو أحق بمتاعه. فإذا هذه القضية، قضية الاحتجاج بالأحاديث المرسلة. فهناك أيضا عدة قضايا ومسائل فروع فقهية كذلك اختلف فيها الفقهاء بناء على اختلافهم في الاحتجاج بالأحاديث المرسلة. نقف إلى هذا الحد أو نحن عندنا وقت يا أخوان؟ ما هو قول الأحداث في هذه المسألة؟ هناك قضية يعني أخرى هذه طويلة إن شاء الله نأخذها بعد قليل إن شاء الله. هم أصلا ما يستدلون بهذا الحديث، يقولون في حالة الإفلاس أو في حالة الموت صاحب المتاع ليس أحق بمتاعه، بل هو في كلتا الحالتين يقف مع الغرماء. نعم. لماذا ينكرون الاستدلال بهذا الحديث؟ سوف نأتي إليه إن شاء الله، لأن نحن عندنا بالنسبة للاحتجاج بالأحاديث فهذا الشيء أنا هو الاحتجاج بالحديث المرسل، ومعنا يعني فهرس طويل بالنسبة لأخبار الآحاد، متى تكون حجة وفيما تكون حجة وفيما لا تكون هذه الأخبار حجة. فهناك كثير من العلماء يفرقون في الاحتجاج بأخبار الآحاد بين قضايا وقضايا لا يحتجون بها، في قضايا يحتجون بها كذا. ففي مثل هذا إن شاء الله نأخذ هذه القضية أيضا إن شاء الله. نعود لهذه القضية مرة أخرى لبيان اختلاف علماء الحنفية للجمهور في إيش؟ في استحقاق البائع متاعه. طيب إذا نقف إلى هذا الحد إن شاء الله، ثم بعد ذلك ننتقل إلى قضايا أخرى متعلقة بالحديث خاصة في أخبار الآحاد إن شاء الله.